وعرفة والكورة في الراديو. أخبار الرياضة خوذة وخماضة هوني في الأستوديو. يجيب محترفة خبرة وعرفة والكورة في الراديو. فاهمين الطرح من التيران للبوس يعطيوك النقاط ويزيدوك بونوس. كورة بالاستوس في سبور بلوس اللعبة تقول ما توس. شيخة بالكورة والتحليل نظيف زروق انيماتور ما تحسوا الضيف. الكابتن حسني سبري سبورتيف اش يتكلم بالعريف وديما يسمرها سمير الكاتش يحكي في الواقع لا ما يشطش. يشكر ماتش فيري ماتش ويذم الماتش يضيفها بكاتش. والدخلة بالبنادر دوسي الدفاتر العلايمي الماتر يشوط في السيماتر. في الميركاتو هكا تكتيك وحبكة لعبنا له فكة كورة في الشبكة. نادر داود في البطولة والكوب مازال يعاود ويجيب سكوب. استاتيستيك مع مافيولا سميت الناس الكل حط الرفرانس كول. أخبار الرياضة خوذة وخماضة هوني في الأستوديو. يجيب محترفة خبرة وعرفة والكورة في الراديو. أخبار الرياضة خوذة وخماضة هوني في الأستوديو. علي EFM سبور بلوس أيمن زروق حوصلة لأهم الأحداث الرياضية في 24 ساعة. 7 درجة على EFM أحلى راديو. أهلا وسهلا مساء الخير مرحبا بكم في عدد جديد من سبور بلوس. اليوم نهار 24 جانفي 2021. تحية لجميع المستمعين والمتابعين وين ما كانوا في المتابعة داخل تونس خارج تونس خاصة واللي يتفرجوا فينا على EFM TV 24 ساعة على 24. كذلك تتفرجوا فينا في اللايف ستريمينج مباشرة على صفحة EFM سبور على الفيسبوك. برشا أخبار كالعادة برشا مستجدات في آخر 24 ساعة والرحلة باش تبدأ تو سويت. في EFM سبور بلوس اليوم نحكي 10 إصابات بفيروس الكورونا في صفوف الملعب التونسي قبل مواجهة الترجي نهار السبت. شنو يقول القانون في الحالة هذه وهل تتأجل المباراة؟ هل بإمكان أنه المباراة هذه تتأجل نعم أم لا؟ باش نحكيو بالطبيعة على النادي الإفريقي. بلاغات متتالية للجامعة التونسية لكرة القدم ورسميا تعهد بالمسار الانتخابي وقبول مطالب المنخرطين وعودة بالطبيعة على كل تفاصيل 24 ساعة المجنونة اللي عاشها جمهور النادي الافريقي. حقيقة خبر خلاص ديون الفيفا، شكون المستشار الاماراتي، وحقيقة المبلغ الفلكي بين ظفرين اللي باش يوفروا شيك بمليار من حمادي بوسبيع. وكل هذا باش نرجعوا له مع ضيفنا باش يكون اليوم الناطق الرسمي سابق للنادي الافريقي الاستاذ كمال بن خليل. هذا وغيره من الأخبار والمستجدات نتناولوا مع بعضنا طيلة ساعة من زمان. تحية للإكيب الكل، عزة تويتي في الإخراج، بشرى سعيد في الإعداد، الإكيب في الEFM TV وئام شيماء وأحمد شورى على مستوى السيت ويب، وأنا أيمن زروق باش نرافقكم. يرافقني كذلك كما قلنا بلاتو من الوزن الثقيل اليوم القيادة لكابتن خالد حسني، لكن قبل باش نرحب بالأستاذ كمال بن خليل. مساء الخير، أهلا وسهلا ماتر. أهلا مرحبا بك أيمن. كابتن فرحان اللي ريته سمير زادة ففي بون مومون ان شاء الله عديو ساعه باهيه. مؤكد جدا باش عديو ساعه باهيه. مشكور على قبولك الدعوه نتاعنا رغم الكوفرفو ورغم الظروف اللي قاعده تعدى بها البلاد. عنا برشا ما نحكيو معاك، عنا برشا ما نسالوك، وباش نرجعوا على تدوينتك البارح اللي عملت اكثر من 250 بارتاج و1000 رياكت في علاقه بخلاص ديون الفيفا. باش نرجعوا له باكثر تفاصيل. شارة القياده عند الكابتن خالد حسني يرجع لنا بعد غياب يومين على التوالي. اهلا وسهلا، مساء الخير كابتن. مساء الخير مستمعات والمستمعين. سمير يا باهي استاذنا الغالي سيدي بفضلك كابتن. عايش ربيك على روحك ولا بالحق. انا هاني ريت اليوم عملت دوبل بافيت. دوبل بافيت كابتن خالد حسني. ونحب في المباشر نتمنى الشفاء العاجل وان شاء الله لاباس لشقيق كابتن خالد حسني. كنت غايبت علينا ميساج نقولوا اللي خاطر سالوا العباد وانت تخالي بلاصتك تغيب 2 و3 ما كنتش موجود، ثم بعض الامور العائليه. ان شاء الله لاباس لشقيق كابتن خالد حسني. انا الرساله هو لاباس الحمد لله. لا هو قال لي رد بالك على روحك. انا مو عندي في العائله شكون في هالاختصاص هذا نتاع الكوفيد دكتوره جليله بن خليل اختي. لا الاخ فيها جور معاها على اللي صاير. فجعانك على قاعد يصير. فوالا هو الحمد لله مش كوفيد مي فما زاد الحمد لله تو الحمد لله خير شويه. ونحبوك في فورما كابتن اليوم. تغيبوا تحضر لا اليوم باش تحضر الفورما. سعيد جدا بوجود سمير سليمي لليوم الثاني على توالي. اهلا وسهلا، مساء الخير سمير. زروق مرحبا كابتن يا غالي، مرحبا بيك، مرحبا بالاستاذ الغالي يا شيرنا اخونا. وانا نشكر الاستاذ خاطر سواء في داخل هيئه النادي الافريقي ولا خارج هيئه النادي الافريقي دائما ما تلقاه معناها حاضر معناها ويجاوب ويتكلم على عكس عدد من المسؤولين اللي ما
اللي كل ما معناها كنا في حاجه لهم ولا الجمهور الكابتن في حاجه لهم الا هو تخباو. برافو استاذ بارك الله فيك. وفي كل مره هو يبدا موجود كناطق رسمي الحقيقه ما يبخلش علينا بحتى معلومه. ذي الكلمه ذي قلتها لك وتعمليه ونعاود ناكدها لك سنه. ومثال شيء في اخر تدخل هو مش في سو بلوس لكن في فلاش وقتها في العشرة نتاع الليل وقتها كان ثم تدخل هكا شويه مناوشه شويه صارت بيناتنا لكن عادي وقتها في خصوص موضوع الكاميرونيين. انت وقتها قلت لي حاجات وتنرفزنا شويه هكا وقتها في المباشر. نركزوا على الموضوع مش على الشخص. بيان سور مش على الشخص. مرحبا بيك استاذ. مرحبا سمير. مرحبا كابتن خالد حسني. بعد شويه باش نبداو باش نتناولوا مواضيعنا كما قلنا من توا حتى ل8 نتاع الليل. لكن تو سويت اخر اخبار الطرقات مع ايناس لانفو ترافيك وباش نرجعوا بعدها في سبورت بلس. سبورت بلس على EFM أحلى راديو. رجعنا لكم جديد في سبورت بلس 7:12 دقيقة. بعد شوي كما قلنا باش نتناولوا كل المستجدات في خصوص ال 24 ساعة المجنونة للنادي الأفريقي. لكن البداية باش نحكيو شوية كرة قدم. معنا أخبار تخص هاني عمامو في صفاقس وإصابات الكوفيد في الملعب التونسي. لانفو دو جور. خبر سنة تعليق نتاعكم سمير وكابتن خالد حسني خص هاني عمامو. خبر بالطبيعة على ذمتنا هذايا. وقع الاعتداء على لاعب النادي الرياضي الصفاقسي هاني عمامو من قبل مجموعة أحباء محسوبة بالطبيعة على النادي الرياضي الصفاقسي. اللي صار هو البارح تعرضوا له في التمارين. صار الاعتداء اللفظي سب وشتم لهاني عمامو بالطبيعة على خلفية عدم تجديد عقده في النادي الرياضي الصفاقسي والإشكال اللي صاير بينه وبين الهيئة. لكن اللي صار اليوم هو أنه نفس الأشخاص هذوما تحولوا الى محل السكنه نتاع هاني عمامو وتعرضوا له في الشارع وصاروا اعتداء ومناوشات ودخلوا العباد وحزوا الامور وصاروا معناتها تهديدات لهاني عمامو ومطالبته بتجديد العقد مع النادي الرياضي الصفاقسي. تعليقكم على الخبر هذا والسؤال هل هكذا تتم الامور؟ سمير السليمي متغشش ليموجي المتغشش لسمير السليمي. بطبيعه الحال خبر زروقي يغشش. احنا في دولة فيها قانون وفيها معناها الدستور وفيها حقوق وواجبات ولا في دولة الفوضى؟ شنو معناها ملاعبي؟ ولا احنا في عصر الاحتراف ولا في عصر العبودية؟ انا ما عادش نستغرب حتى شيء. انا نحب نفهم انا شنو معناها ملاعبي عنده الحق ملاعبي كيما يجدد عقده وكيما ما يحبش يجدد. هو حر. العرض ما كانش ربما في المستوى ربما عنده طموحات اخرى. هو حر ما عادش يحب يلعب صفاقس من الاخر. شنو معناها تعتدي عليه؟ تو هذا كلام معقول؟ ثم راهو يلزم تعرفوا حاجه اللي في التمارين الملاعبيه في حمايه النادي وفي حمايه معناها الناس اللي موجوده غادي. صحيح مهم جدا. اذا كان توصل لبعض الاستفزازات مش مشكل، اما توصل الى تهديد ثم بعد يخرجوا له للشارع نفس الاشخاص ويهدوه. فنقول انا هذه تولي اختيار اكثر خاطر تعدينا للشارع مش اي شارع مش عرضوه في القهوه فصارت بالزهر. مشاو له تحولوا له المحل السكنه نتاعو يعني ثم ترصد ولا كيفاش يقولوا. دونك اذا كان هو الاشخاص يعرفهم ما ينجيش يشكي بهم بطبيعه الحال. خاطر ما تصيرش الامور بالطريقه هذه. مش بسيف نلعب في السياسات ولا في الترجي ولا في الافريقي ولا في اي جمعيه اخرى. فما عرض وفما طلب. نتكلموا على بروفيسيوناليزم، نتكلموا على الاحتراف. وبالتالي اذا كنت تحبوا على الاحتراف الحقيقي قبل شوي في العقليه وفي الديسبلين وفي التصرفات نتاعنا قبل كل شيء. ولذلك انا متغشش وندد بالشيء هذا ولابد على هيئه السياسات كذلك ان تندد بالشيء هذا. عمامه يقعد ولا غير عمامه يقعد ديما ولد السياسات سواء خرج ولا ما خرجش. وقداش من الملاعبيه خرجوا من السياسات ويا اخي صفاقس مش تاقف على عمامه ولا غيره. دونك العقليه هذه لازم تتبدل ولازم تغير. مالوريزمون راهو مش كان في السياسات في معظم الانديه ولينا صعاب برشا في التصرفات نتاعنا. كابتن خالد حسني لن نلوم على الجماهير اللي يبكي هذا ايموجي اللي يبكي. كابتن خالد حسني كثر الهم يبكي هذا هو يعبر باش تحط زاده متغشش. وهنا هو ظاهر الموقف. وباش نزيدك سؤال كابتن خالد حسني هل نلوم هوني على الجماهير اللي ديما العاطفه نتاعها هي اللي تقودها؟ بوتيتر هنا يقول لك مانيش نبرر ما يقول لك الجمهور هنا يحب هاني عمامو. الحب نتاع هاني عمامو يخليه انه يمشي يعتدي عليه دي فان ويخاف ولا يمشي الايكيب منافسه للنادي الرياضي الصفاقسي. يمكن نتفاهموا هذا كيفاه يا كابتن؟ معناه اللي بركي واحد يحبه يبقى مش ناخذ في نفس الميتافور. هو راه سؤال انكاري. انكاري سيتو ميتافور. معناه شو هو حر الملاعب. اذا وصلنا هذه نتيجه اللاحقه. اكزاكتومون. شو باش ما نطولش ما عادش فما اللا دوله.
اعمل اللي تحب ووقت اللي تحب، هذا هو. ابني في الكياس، ابني في كذا. أنا شعور نتاع يكذب عليك، يكذب عليك. معناها ما عادش فما دولة، ما عادش فما قانون، ما عادش فما حماية، ما عادش فما سيكوريتي. معناها المواطن يخاف النهار ويخاف الليل. بربي نتكلموا بصراحة. معناها هذا لاعب يعطلوا الانتاج يمشيوا يتشحتوه. مش معقول. توا ايش اقول لك، توا الوليد هذا حر يا خويا، ما نعاودش. ليه ما لازمش نسامحوا معاه ولا نقولوا ولا نبرروا نقولوا ليماج، يا با ديماج. عايشك ايمن، عايش خويا. شو معناتها؟ شو نجي نضرب؟ شو نمشي للدار؟ شو تمشي الرئيس للدار وتضرب وتطيح له كرامته وتعمل له كذا؟ ما معنى ايه؟ ما تعاقبوش الناس. دونك انت عطيت له السينيال، اليزي. فهمتي ولا؟ هذا هو الدمار، هذا هو التلاشي، هو تلاشي الدوله، لا ديسبيرسيون. ما عادش كذا. دونك يا خويا باهي، تو انت عامل له صح بالسيف، يوم ما يحبش يصح، كيفاش باش تلعب؟ ولو فرضنا معناتها تو باش ندخل في حاجات اخرى. خلي الرجال. وش معناتها انا نجي؟ شو معناتها احباء؟ شو احباء؟ انتم احباء تضربوا واحد؟ خويا بلطجيه هذه بكل صراحه. وانا كان جيت في مكان زاد يمكن ما عادش نلعب كوره جمله. كان الكوره باش تولي بالتهديد، باش تولي معناها بالترغيب والتهديد والخوف. الخوف اكثر من التهديد. ما الراجل ولا خايف على امور. انا الاخبار هذا نسوقوا على لسان هاني عمامه، والحقيقه حتى النبره نتاع الصوت تاعو كان خايف كعباره براكاج معناتها صار. هذا غير معقول بالكل. وفي كل الحالات معناتها هو ثم دينيغوسياسيون، ثم مفاوضات بينه هو بين الاداره نتاع سيسيس في انتظار يلقاو حل. ما يلقاش حل، لكن سيد قاعد يتدرب معناتها مع نادي الرياضي الصفاقسي. ولا معناتها يجب ان نسمح مثل هذه الامور تصير. ديرنيمون نحكيو على اعتداء في منزل عبد السلام اليونسي، تعاود برشا مرات. كل مره معناتها يصير الاعتداء على المزايا الشخصيه. هذا غير عادي. عندك ما تعلق متر؟ اكيد هذا صغابيل في امريكا الجنوبيه اللي كارتيل يحكموا ملاعبيه وتقتل، حكم تقتل، نخاف نوصل غادي. هو حكم العصابات. اللي كولومبيا ما ركبوا جول وقتلوهم غدوا. تروح كولومبيا اسكوبار. ما ثم حتى فرق بين اللي مشاو هدوه وبين اللي يقف لك في سكه وما يخليش ترى يتعدى، وبين اللي يعطل الانتاج. نفس المنطق. المشكل انه كما قلت كابتن ثم شعور نتاع امبونيتي. الناس ولات بنديه، خلينا نقولوها. الناس ولات تحس في روحها فوق الدوله، ما عادش ثم دوله. وهذا هو الاختيار. الخبر الثاني اللي باش نحكيو عليه يخص الملعب التونسي. الخبر منذ ساعة تقريبا خرج، اللي هو 10 إصابات للاعبين من الملعب التونسي بفيروس الكورونا قبل مواجهة الرجل الرياضي التونسي نهار السبت. هنا عندنا اسامي نتاع 7 من اللاعبين اللي هما رفيق المديني، أباتا، صابري العميري، بوبكر، شهاب الزغلامي، حسام بنينة، حمزة الهمامي. من الأول كانت الحصيلة 7 لاعبين، ثم 10 لاعبين الحصيلة لحد الآن ومرشحة للارتفاع. هنا صارت عملت باش شويه اتصالات مع رجال القانون. هنا شنو يقول القانون في انه المباراه هل ثم امكانيه تتاجل والا ما تتاجلش؟ هنا الريغلومون تاع الكوفيد ما عادش كان تاكد لي متر ولا عندك المعطيات، ما يقولش انه ثم اذا كانت توصل لنوبر معين في انه المباراه تتاجل ولا ما تتلعبش، لكن ثم امكانيه في صوره ما الملعب التونسي والترجي الرياضي التونسي تفاهموا بين بعضهم وعملوا طلب للجامعه التونسيه لكره القدم انه تتاجل المباراه. هنا تنجم تتاجل المباراه، لكن اذا كان يقول لك مثلا الترجي راه عندي التزامات وكذا ما نجمش، دونك المباراه تلعب بالاسبوار بالجونيور. هنا القانون لا يحدد ذلك. نعرفش كان فما تعليق سمير ولا ماتر ولا بون. مع الاسف هو اخبار تاع كوفيد اخبار كلها موجات سلبيه مع الاسف. اليوم نهار الغش. الاخبار اللي جبتهم لنا الكل يغشوا يا زروق. ربي يفضلك. حاجه شوف لنا صحيح كابتن والله يغشوا يحزنوا ويغشوا يا سمير. 7 و4 مازالوا 40 دقيقه من الغش ومن والله يعني شد لي روحك. قبل كل شيء يعني واحد يتغشش ويستغرب وكذا في معناها في الكوفيد وفي الازمه هذه الكبيره ياسر. ملعب تونسي ولا غيره من الجمعيات التونسيه وهنا لازم يردوا بالهم على ملاعبيتهم. اخي الملاعبين تلقاه ملاعبي تعدى بالواحد الشيء هذا اللطف وهز لاصحابه هكا ولا دونك كيفاش باش تعمل؟ نجم يكون عداء واحد من العائله وعداء بعضهم. اللي تيست هذوما اللي واحد كابتن معناه يلزم واحد يشوف يرد باله. تو انت ملاعبي بركه مش يكون على جمعيه كامله. هذه من ناحيه من معناها الامور معناها الاحتياط من الشيء هذا يلزم يردوا بالنا برشا برشا برشا. سي فغي كو فما في انديه في اوروبا كذلك ضربوا بالشيء هذا، ولكن انا نقول انه امام الرزنامه معناها
غالي على الاخر بالكل، مضغوطه ياسر كابتن، فهمت؟ دونك اذا كانت تقول لي موافقه الترجي ويتفاهموا زوج جمعيات بوتيتر، ومن بعد ما نعرفش سافوار، خاطر لا قدر الله كان تجيو انديه اخرى وكذا تتعدى بشيء هذايا تولي تاجيل ولا تاجيل هو المشكل. انا رجل قانون قانونيه. اذا الملعب التونسي ما عادش عنده الكروم، معناتها العدد نتاع اللاعبين اللازمين 11 في التيران وعلى الاقل زوج على البنك، المباراه تتاجل بالقانون. تقول لي انت باش يلعبوا جونيور كادي، تعرف توا في ظل قانون الاحتراف ما ينجموش يلعبوا اذا ما عندهمش عقود. دونك اذا الملعب التونسي ما عادش عنده العدد الكافي، فالجامعه الرابطه ملزمه بتاجيل المباراه الى موعد لاحق. بون تختلف هنا القراءات، خاطر انا كنت على اتصال مع الاستاذ انيس بن ميم، قال لي راهو القانون معناتها ما يحددش انه مثلا ابارتير دو تيل نومبر راهي المباراه تلغى، لا ما فماش معناها. يغيب لك النص لهنا وبوتيتر نقيسها في الجامعه، ترجع للوائح نتاع الفيفا معناتها في لي كومبيتيسيون اللي صاروا. ما تنجمش الجمعيه تلعب وهي ناقصه، فهمت؟ ولهنا باهي تقول لي انت يلعبوا جونيور ما عندهمش دي كونترا، ما ينجموش يلعبوا اجازه، شنو نعملوا ترى؟ بون على كل موضوع للمتابعه هنا تختلف القراءات القانونيه باش تاجل وما ينجموش يخسروها الملعب. تشوف اكزاكتومون، خاطر توا جايين احنا اول كا هذا صار لنا هكا، معناها نقولوا لهم الملاعبيه الكل عايشكم، راه عندكم محباكم زاد، راه تروحوا للديار وعندكم بوكم وامكم واختكم واتونسيون، ولو توا تاع العدوى الكبيره هو لو فوي فاميليال. معناه الناس تخرج برا وتدخل عايشكم، راهو مسؤوليه كبيره. داكور والله شو يا متر نقولوا على المواطن مسؤوليه اي خويا، والدوله حكومه تاك راقده ما عامله حد شيء، انت داك مسيب الدنيا. وقفت البطوله كل مره المواطن سمير، المواطن واعي، اش عنده يعمل المواطن مسيكن؟ اش عنده يعمل؟ تهاو الكمامات رينا في الحقائق الاربعه مضروبه. هاي واش عملنا سيدي؟ هاي واش عملنا؟ حتى من الكمامات اي الكمامات مضروبه جايه، فهمتي ولا انت علاش عملت زوز كمامات تو بروتيج كونتر شوز، فهمتني؟ وانت قاعد معدي وتدخل بعدها. ماني شو والله راهو اسمع البروبليم تاع الكوفيد. انا قبيليك كنت نتفرج في تنصيب الرئيس الامريكي، معناتها سي لو ميم فينومين. شوف انت الولايات المتحده نشوف فيهم بلاش بلافاتات وبجنب بعضهم دونك اسمع هذوكم هل الوباء هذا 5 ملايين توا وعندهم مليار سبيطار وفروشات ما عندهمش الفاكسان هذيك البوزا بروبليم مش بوفر ميزيرابل. اي باهي دونك كما قلنا على كل الموضوع للمتابعه. الخبر هو لحد الان 10 اصابات في صفوف الملعب التونسي، تختلف القراءات القانونيه ونشوفوا شنو باش يصير هنايا. ومعناتها على الاقل جامعه تونسيه كره القدم توضح لنا معناتها ولا تصدر بلاغ في خصوص الموضوع هذايا للتوضيح للناس الكل اون فوا بورتوت. نكملوا بالخبر الثالث اليوم في الانفو دو جور بعد باش نحكيو عن النادي الافريقي. ويظهر لي اليوم لو بوز دو جور هذا سمير، مش الانفو دو جور اللي هو يجينا من قبه البرلمان. النائب ياسين العياري خلال المداخله نتاعو اليوم في البرلمان في الجلسه العامه وجه رساله للحكومه. اليوم كانت الحكومه حاضره، قالوا له شنو تحب تقول للحكومه، فما قامش بميساج عادي وحط في الميكرو نتاعو غنيه نتاع النادي الافريقي، غنيه هذيك يا حياتنا اللي عامله 5 ملايين فيو اللي عملناه تقريبا في الوقت هذايا خرجت وحكينا عليها هنا، اللي هي الغنيه اللي ما تتحدثش على كره القدم وتتناول الابعاد السياسيه والاقتصاديه وغيره. بعيدا عن انه هل ياسين العياري قاعد يعمل في الشعبويه والا قاعد يعمل في الكوم، تعليقك على الجانب هذا؟ ميساج خلينا نخرج نحلوا قوس اور كره قدم لانه كل شيء مربوط ببعضه. سمير سليم انا بالكلامي هذايا نعرف اللي برشا مش يتغشوا، خلي يتغشوا خويا فوالا، وانت حر خويا ولا حر، خلي يتغشوا، فهمتني؟ انا نسميها شعبويه بامتياز، شعبويه بامتياز. اذا كان ياسين العياري يحب يدغدغ ربما مشاعر جماهير النادي الافريقي، النادي الافريقي لو جمهوره يحب كان النادي الافريقي، ماهوش مش يدخل في السياسه. واذا كان تحب تهز شويه خزان انتخابي تهزه للبرلمان، فانا نقولوا مع احترامي ليه بطبيعه الحال، انا ما نحبش نجبد العباد ولا حاجه، مي خلي جمهور الكلوب بعيد على روحه. ماذا بينا اغاني النادي الافريقي تتغنى في المدارج وفي الفيراج بتاع النادي الافريقي وفي البارك بتاع النادي الافريقي عند الانتصارات والتتويجات بحول الله، ولكن لا مجال للاغنيات بتاع النادي الافريقي تستغلهم استغلال سياسي
في قبه البرلمان. هذه وجهه النظر. اي بتبيع وجهه نظر بتبيع. فما برشا ناس حبوها الحكايه وقم هو اللي صار اليوم وقع تداوله حتى في الوسائل الاعلام العالميه، معناها لاول مره في تحت قبه البرلمان غنايه نتاع فيراج، هما بلوتو غنايات نتاع فيراج. هو خاطر من الاول حتى غنايه نادي الافريقي، بعده غنايه ترجي، بعد غنايه كورتاج مود نتاع نجم رياضي الساحلي. دونك وبالتالي هو استعمل الاهازيج الرياضيه نتاع جماهير كره القدم اللي ما تتحدثش بطبيعه على كره القدم وعند الجوانب السياسيه والاقتصاديه، ومرر بها الرساله نتاعو لرئيس الحكومه. على كل هو زميلتنا انيسه مكشاح باش نسمعوا ياسين العياري، لانه زميلتنا من قسم الاخبار انيسه مكشاح المبعوثه في مبعوث EFM في قبه البرلمان سالته على ايش حب يقول ياسين العياري، وكانت هذه الاجابه نتاعو. هما 3 غنايات، حبيت ناخذ جزء من كل جمهور، نعرف جمهور الكره حساس، متفاجئين اليوم وش بيه الشباب ويبحثوا ويدرسوا وندرى شنو وعلاش ما تغشش. قلت لهم هاو الشباب سيكلمكم مباشره، هاو ايش قال لكم، ما تقولوش من بعد غلطونا ما في بالناش، فضلوا سيدي اسمعوا الشباب. قلت لهم الشباب ايش قال لهم؟ الناس فدت قلوبها تعبت مغشه ضد انت وانت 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 ضد الناس الكل. يعني الشاب التونسي اليوم انفلقت لانه ما عادش يشوف المستقبل قدامه، يحب يحلم ويحقق احلامه. المشكله وين؟ انه يعمل في العركه الخطا، يتعارك مع اهل السياسه، مش فاهم اللي اهل السياسه صناع عند 4 أو 5 عائلات قاتل الاقتصاد. هذا ذن ياسين العياري في ميكرو زميلتنا انيسه المكشاح. كابتن خالد حسني، انت نعرفك تحب ديما تحل لي بارونتيز نتاع اكسترا سبورتيف، نحن هنا كل شيء مربوط بعضه. هذا كله بالطبيعه علاش قاعد صاير في علاقه بالاحتجاجات اللي قاعده صايره هنا الليليه نتاع الشباب اللي قاعد يخرج ويحتج ويكسر ويحرق، واللي تختلفت الاراء في انه عنده الحق والا لوج علاش هو وشنو وفرت له باش هو ما يكسرش وباش ما يحرقش. كابتن خالد حسني، شو المده هذه يا سمير تفاقمت ظاهره التوظيف السياسي في كره القدم خاصه، وتفاقم ظهور النائب المحترم ياسين العياري، وأقولها بكل صراحة وهذا رأيي سياسي. جو التوظيف الانتقائي كان في الكورة يا أخي، فما مشاكل كان في الكلوب في تونس في الكورة يا أخي، المشاكل تاع الشباب التونسي ولا هالاحتجاجات هذه الاجتماعية، اسمعني اجتماعية. تو انتم مفتونتوا اللي فما غناية في الكلوب، وقد أخطأت في العنوان يا سياسيين، وقد أخطأت في المكان. البرلمان ما يسمع حد، البرلمان لاهي باموره، لاهي بالحزام السياسي والوساده والفرش السياسي والنعرف شنو. قول انت داخل منا خارج منا، خارج منا ما يسمعك حد يا سياسي. وعليش المغالاة هذه؟ المغالاة السياسيه، مغالاة في الفقر، في بؤس الناس، في المرض، في الكوفيد، فك الوليدات اللي ماتوا في السنادق، مغالاة. ما تشوفهم كان معناها في التوظيف هذا. التوظيف هذا شنو؟ تمولي مصلحتك، مولي تسجيل النقاط، حرام عليك، لأن هذا التوظيف ينتهي بانتهاء الحدث. غدوا الكلوب سافا تو ما عاد حد شيء. لا يا اخوي، راهو المشاكل ستدوم والذي الحمل والاحتجاجات، وانت تتسائل يا اخي. يا سياسي العياري عندي سؤال ليك يا اخي، الشعب مش كون فلقت، مش كون فد. قل لي مش من السياسيين وانت سياسي، شو اللي عملتوا للبلاد؟ حتى شيء. حتى دونك عايشكم بفضلكم، كفانا توظيف سياسي ما فماش قطوس يصطاد الربي ويزينا من البلونجونات اللي ساعه تلقى روحك في الشايح. متر عندك ما تعلق هذول بصراحه باش نحكيو عن النادي الافريقي. انا باش نجيب بتاتر في راي اخر، مش كيما الكابتن وسمير. هذا شنو نحبوا رانا في البلاتو. يفو كونيتر ياسين معناتها يلي ان بو سبيسيال اون بلوس. حاجه اخرى راهو يلي جون معناتها، ياسين صغير في العمر وعنده كحماسه الشباب، وبالحق معناتها يفو كونيتر ياسين العياري دوبوي قبل الثوره معناتها العام الاولاني 2010 إلي كوم سا إلي سبيسيال. حتى كي تبدا قاعد معاه انت في قهوه ولا في بيرو يطلع لك ساعات بفكره كي معناتها تبدا ديفيرون. علاش فلقتنا احنا فدينا بالافكار لهنا ياسين تقول لي انت معناتها الناس ملت، ايش يقول لك؟ هو يجاوبك يقول لك انا مانيش ماجوريتير في البرلمان. لا هو انتقد ديجا السياسيين اللي معاه. بكل احترامي ليك، هو نائب شعب، لا فما ماجوريتير. لا مش خلي يعطي رايه. هو ماهوش ماجوريتير في اشاره لجملتك وقت يقولش قدمته للشعب. هو ايش يقول لك؟ يقول لك انا ما نجمش نقدم خاطر ما عنديش سلطه التاثير على القرار. انا هاكا جو ديبوز مثلا، انا مره حكيت معاه على حجم المبادرات اللي هو عملهم.
انورم، يقول لك لكن يتعداو برسو خاطر ما عنديش هاكا وما نوصل. فما كلمه اخرى زاد هو قال هو بيدو راهو نزل بين ظفرين على السياسيين اللي هو بيدو معاهم سياسي، قال راهو الشباب راهو كي تحكيوا مع السياسيين راكم غالطين على خاطر السياسيين راهم الماجوريتي نتاعهم يخدموا عند 3-4 عائلات اللي هما يخدموا بالسياسيين لحفاظا على المصالح نتاعهم. ديجا هو هنا هاني قلت لك في كل الحالات كان مثلا رئيس الحكومه السابق يقول لك كان جا لو ميريت اني انا بديت الدوسي هذاك باش فضح هو اخزر الغنايه شنو فيها كالبعد السوسيولوجي البعد الاجتماعي هو حب دابري موا فقد اخطا في المكان والعنوان والمكان والزمان. هذا رايي. حاجه اخرى انا كنت اتمنى النشاط نتاعو يكون في مكافحه المخدرات، ان النشاط نتاعو يقولوا لنا علاش مليون طفل انقطعوا عن الدراسه، على الفقر اللي في الشيرات، على كذا على كذا على كذا. شو الراجل كل يوم شد لنا كوره. علاش الكوره خويا فيها نقاط فيها نقاط والكلهم يا ماتر الكل في الموضوع الكلهم يحضروا في انتخابات 2024 ولا يهمهم انت ولا انا ولا كوفيد ولا حد شيء وانهي. وهو كيما قلنا دونك بغض النظر عن انه يعمل في الشعب ولا يعمل في الكون، في كل الحالات هو المانير نتاعو الى ريوسي البوز نتاعو، عرف كيفاش هو ما ثماش واحد توا ما تفرجش الفيديو نتاع ياسين العياري في تونس تبارتاجي في فرنسا في امريكا في المانيا في لي جروب الترا في جروب سياسيين وكل شيء يشوفوا ثم نائب برلمان في تونس عمل هكا وهكا. دونك الى ريوسي عند الميريت نتاع هو في الاخر كل النقاط اللي قال عليهم الكابتن وغدوه بعد غدوه توفى الحكايه وربلو تشوفوا موضوع اخر. هو فقط ثم بعض التعليقات وقد نخلفهم نتاع طايحتوا له قدر البرلمان وكل شيء، راهو قدر البرلمان معناتها راهو ما طاحش بغنايه نتاع فيراج، راهو اللي يعمل فيه مثلا الصراعات نشوف فيهم تاع عبير موسي وسيف مخلوف والعارك وعامل والانتخابات، راهو ذاك لا يقل تقدير بربي. لحظه نكمل الجمله هذه برك. راهو ذاك ما يقلش تطيح قدر اكثر من غنية فيراج، راهو هذه بالعكس كلاس برشا غنية الفيراج بارابور اللي قاعدين نشوفوا فيه كل يوم. بالعكس هذيك فيها معاني وفيها اللي تحب انت شنو طيحتوا له قدره معناتها البرلمان على اساس هو القدر العالمي الموجود في تحت البرلمان. خلينا نحكيو على البارح انا ريت صوره معبره ومش نقول لك انا تاسفت وحزنت. فما نائب دخل داخل هابط من الدروج بسبادري وجين، هذا هو البرلمان. فوالا باش نحكيو تسويت على النادي الافريقي. نذكركم دونك ضيفنا ناطق رسمي سابق للنادي الافريقي الاستاذ كمال بن خليل. عنا برشا ما نحكيو معاه، عنا برشا مستجدات باش نتناولهم تسويت في الشيفر دو جور. شيفر دو جور الرقم نتاع اليوم الحقيقه عنا برشا ارقام وبرشا مليارات، لكن اخترنا الرقم اللي هو مليار و100 مليون اللي الشيك هذايا نتاع السيد حمادي بوسبيع اللي وجهه للجامعه التونسيه لكره القدم، وبالتالي تسديد الديون النادي الافريقي المتخلده لدى ذمه الجامعه التونسيه لكره القدم. هذايا الرقم باش نرجعوا له نحكيو عليه بعد شويه في الجزء الثاني، لكن خلينا نبداو وباش نجيك ماتر بعد. لكن خلينا ناخذ راي الكابتن وسمير السليمي في ال 24 ساعه الاخير. سمير السليمي الموضوع واللي خرج البارح في ساعه متاخره من الليل والذي سرب مش خبر هو رسمي لكن وقع تسريبه في بعض من جروبات الفيسبوك لاحباء النادي الافريقي انه الهيئه المديره وفرت وستوفر المبلغ لخلاص ديون الفيفا وتاهيل المنتدبين الجدد. لحد هذه الساعه 7:34 ما فما حتى بلاغ رسمي من النادي الافريقي ولا تصريح رسمي يؤكد او ينفي هذه المعلومات. كل ما شفناه البارح هو 3 تصريحات، 2 تصريحات وتدوينه. تصريح سيد منير بارتلي في فوت 24 وتصريح السيد فوزي صغير العضو الهيئة المديرة السابق في موزايك، وتدوينة الأستاذ كمال بن خليل اللي كانت بعنوان نعم هي معجزة ولكنها تحققت. تعليقك بشكل عام وتساؤلات سمير السليمي. 3 وجوه الرياضية اللي ذكرتهم معروفين بالمصداقية نتاعهم وقربهم من النادي الافريقي، سواء سيد منير بلطي ولا فوزي صغير ولا الاستاذ كمال هو بحذر قربهم من النادي الافريقي، وما يصرحوا الا ما الامور تكون تقريبا معناها رسميه بالنسبه لهم، ما يخرجوش خبر ونعرف المصداقيه نتاعهم. خبر بالنسبه لنا خبر مفرح كابتن، مفرح علاش؟ لانه احنا في كابوس الفيفا اللي عايشين به، ولما يجي خبر من نوع هذايا بطبيعه الحال نفرحوا برشا انه هالكابوس هذايا اخيرا باش يمشي على روحه.
بغض النظر عن صحته ولا عدم صحته. انا قلت لك اذا كان يقولوا معناها 3 شخصيات هذه وياكدوا الشيء هذايا معناها ما نجمش انا خاطر هما عايشين في وسط النادي الافريقي ويعرفوا الخبايا وعندهم المصداقيه نتاعهم. دونك نفرح وان شاء الله يتاكد بصفه رسميه بطبيعه الحال، ولكن نفرح كان قالها شخص اخر لربما نقول الامور من سبيل الدعابه، ولكن لم يقولها الاستاذ كمال ولا منير ولا فوزي صغير فاني بالتالي نفرح. ثم نوع من الاطمئنان. لكن هاو الاسئله الكبيره الحارقه، المستثمر هذا شكونه؟ هل مستثمر كما مستثمر قطري شركه محترمه حكوميه، الشركه القطريه للطيران؟ شكون المستثمر هذا؟ اماراتي؟ شكون عنده شركه عنده كذا؟ شبيه او خرج الموضوع؟ لا اكثر من شبيه ما صاروا اكثر من هذا. شبيه العقد القطريه خرج قبل الانتخابات اللي فاتت هكا ولا كابتن؟ خباوا 3 أشهر وعملوا هكا، لوحوه في الانتخابات وعبد السلام قعد، وتوا بعد المخاض هذا الكل والشيء اللي صار يخرج العقد الاماراتي. هل انكم تلعبوا بمشاعر النادي الافريقي لناس مرضت وناس ماتت وناس كذا وناس عايشه ما تاكلش وما ترقدش؟ معناها تلعبوا بمشاعر ناس. هذه الشعبويه نتكلموا عليها تو في البرلمان، هي بيدها موجوده في الرياضه وهي بيدها موجوده في الشارع. انا قبل كل شيء ان شاء الله الخبر يتاكد بطبيعه الحال باش النادي الافريقي يستريح، ولكن شكونوا هذايا؟ شكونوا الاماراتي؟ بالك مش تبيعوها جمعيه انتم؟ وين نعرف انا؟ نعرف عليها شكون؟ الاموال نظيفه مش نظيفه؟ اعطيني صحيح. هكا نتسائل انا كنحب النادي الافريقي، ثم من بعد نحكيو على العقد السعودي نتاع لي جون. هذا كلهم غموض يا كابتن، غموض. لكن هذا الكل وبعد خلاص الفيفا ما يمنعش انه لابد الانتخابات تمشي في مسارها الطبيعي ولا بد من تغيير دماء جديده. طبعا نرجع بعد شويه البلاغ اللي اصدرته الجامعه التونسيه لكره القدم في خصوص المسار الانتخابي وتعهد بالمسار الانتخابي. نربط كابتن مع كلام سمير السليمي، ردة فعل الجمهور البارح. سمير تحدث على اللعب ربما بعواطف الجماهير اللي هي ديما جمهور كره يخدموا المشاعر نتاعو العواطف نتاعو. رد فعل الجمهور البارح تثبت انه المشجع البسيط السوبرتير العادي نتاع النادي الافريقي في حاجه الفصال لخيط من الامل يتشبث به في ظل الوضعيه اللي قاعده صايره. هنا كيفاش نجموا نتناولوا الموضوع هنا في البلاتو كابتن خالد حسني؟ نتناولوا بالتخميره اللي صارت البارح، بالهبله اللي صارت البارح، ام بطريقه مهنيه صحفيه برصانه وبموضوعيه، ونتسائلوا بعيدا عن التنبير وبعيدا عن انه كل الامور هذيك الكل، بعيدا عن التشنج والتوتر والشتيمه والقدح والشيطنه. انتهى الامر. توا فما مصلحه واحده، اولويه الاولويات هي مصلحه النادي الافريقي، لا اكثر ولا اقل، والاشخاص يمشيوا. دونك معناها اتمنى انا هذه المعارك الوهميه تو ناس ضد ناس، تو شوف يعملوا هدنه يا سيدي، اعملوا هدنه لمصلحه النادي الافريقي. خويا انا كان محايد، ولكن انا في الشان الرياضي يهمني زاد معناها النادي الافريقي ووضعيه النادي الافريقي والمصيبه التي حلت بهذا النادي. وقلت انا فهمتي المصيبه يمكن هو اكبر ضحيه ل 14 جانفي، اكبر ضحيه هو النادي الافريقي مع الشعب شو اللي صاير له، فهمتني؟ وصار له استغلال ومعناها تعامله مع الافريقي كغنيمه سياسيه. الشيء الذي يعمل فيه تو ياسين العياري يحسبوها غنيمه، ليست غنيمه. سيركولي إن ريان افوار في الافريقي. اتونسيون، هزوا ديكم على الافريقي، خليوا الافريقي باقي يقولها انها مشكله وقضيه افريقيه. خلي العائله الافريقيه هي اللي باش تحل المشاكل. نجيو للامور هذه. اتمنى كيف قال سمير، مش نزيد عليه، تبارك الله يعرف كل شيء، والافريقي والاستاذ كمان بقى يا خويا يقولوا لنا تو القطريه سافا كما قلت انت، معناها قعدش بالنسبه لي نقول لك مدخلك كابتن هذه افريقي، لا مدخلني شويه. السعودي الاماراتي كما قلت انت هويه المستثمرين، الهويه نتاعهم كل افريقيا، ولكن كما قلت انت هي معناها خيط من الامل. ان شاء الله ما يكونش خيط من دخان كما عبد الحليم حافظ قرية فنجان، فهمتني؟ خاطر كل مره يجي لا ان شاء الله بالكدا فبا لا ميموار كورت، خاطر سمعنا موضوع البنك المركزي شهر التالي ان شاء الله. ولكن هو يعرف تو المات مش خليوا له هو المساحه، ويعرف اللي معناها داكوردو تو بور حكايه الانتدابات، ولكن المشاكل راهي مازالت هكا ولا مازالت الفلوس باش تخلص ومازال كذا. هنا
معناه كما انت قلت فرحان ولا شويه حزين عليه. انا كنت اتخيل واحلم تصور الفلوس هذه الكل اللي افريقيا عملتها في السنتين باللطخات وبالدنيا وبالمستثمرين مشيت الكل في الديون، مشيت حرام هكاك مشيت حرام. ولا سيتو اتمنى لافريقيا ان يخرج من هذه المصيبه، وان شاء الله كل الاخبار هذه معناها مفرحه واخبار معناها صحيحه. هو لازمنا السؤال زاد كيف نتاكد من كونه ليس اشاعه، خصوصا انه عندنا سوابق سمير السليمي ما لازمناش ننساه من ماضي ليس ببعيد، شهر ونص التالي الموضوع نتاع البنك المركزي ولا 12 مليار اللي خرجوا، والسيد الكاتب العام راه مش اشاعه وقت اللي خرج لنا السيد الكاتب العام يدخل معنا هنايا في التليفون ويقول لنا راهو وقع ايداع المبلغ ومن هوني 3 ايام في انتظار الاجراءات، ومن بعد كي نرجعوا له بعد 3 ايام يقولوا من هوني نهار الخميس، فما كان نهار الخميس هذاك نتاع نهار 9 ديسمبر وقتاش لتوا ما صار منه حتى شيء. دونك هذايا اذا كان توا نحكيو على خلاص الديون نتاع الفيفا بالمستثمر الاماراتي جديد، يعني اللي صار هذاك الكل نتاع البنك المركزي في 7 ديسمبر طلع الكل كذبه، يعني هذا ما لازمناش ننساوه، والشيء هذاك يخلينا نطرحوا اكثر من سؤال ونتحرى وناخذوا معناتها وقتنا بالكدا في التساؤل باش ما نطيحوش كل مره في نفس الخطا. أستاذ كمال بن خليل مرحبا بك. قبل ما نبدا لك بالتدوينه اللي هي فيها معناتها خذيت اهم ما تقال فيها يا اخي لونتها الكل بالاخضر فبالتالي التدوينه كلها مهمه. قبل هذايا انا باش نبدا معك بسؤال واضح معناتها خاطر عندي بعض المعلومات نعرفش كانت تاكدها لي في الكواليس. تقول انه سيد عبد السلام اليونسي اللي هو رئيس الحالي للنادي الافريقي هو اللي جاب السبونسور هذايا الاماراتي، لكن وبعد التطورات الاخيره وبعد تعهد الجامعه التونسيه لكرة القدم بالمسار الانتخابي وانه سي بون باش نمشيو في انتخابات في النادي الافريقي، يبدو انه ثم نوع من التراجع في خصوص خلاص الديون. ما نعرفش كانت اكد لي ولا تنفيلي ولا تزيدني في الخصوص المعلومه هذه. هو مش نوع من التراجع، ما مثالش بور 2 سكوند ومن بعد نجاوبك نحط الامور في نصابها، لانه اعتقد سمير توا كان يحكي يقول قبل الانتخابات الاخرى خرج العقد القطري وتوا خرج العقد هذا. اعتقد انه اكثر متضرر من اخراج الاخبار هذه هو الهيئه الحاليه. علاش؟ على خاطر باللوجيك عبد السلام اليونسي يقول لك انا ما نخرجش الاخبار اللي ثم فلوس جايه باش بين ظفرين ما يطمع حد باش يتقدم. اوكي. وذاك علاش الهيئه الى حد اليوم ما حكيت حتى شيء. خرج العقد القطري يحكي عليه وقتها رئيس النادي نتذكر انا قال سواء قعدت ولا مشيت راه ثم عقد كبير. هذا زاد حكي عليه واعتقد لهنا قالوا في جمله وتعدت بيرسو ظهر لي في برنامج الدوامه ثم جمله قالها قال ثم مشروع باش يغير وجه النادي الافريقي الى الابد. قالها تعديت يقصد في هذا. علاش؟ انا نرجع لك هنا نقول لك انا توا نحكي كسوبورتير كمحب للنادي الافريقي لكني قريب نعرف بعض المعلومات قريب وعندك برشا كواليس مش بعض المعلومات اللي ناكدوا انه المعلومه نتاع العقد هذا موجوده ماهيش كذبه، لكن وحط 3 أسطر تحت لكن طريقه تحقيق هالعقد هذا واستثماره هي المشكل. علاش؟ لانه وهنا ينجموا برشا كلوبستيه يتغشوا عليا النادي الافريقي عنده خاصيه مع الاسف سلبيه جدا مش موجوده في حتى جمعيه اخرى، وهي انه اكثر عائله تتعارك في بعضها. العرك اللي موجود بين الافارقه ما هو موجود في حتى جمعيه اخرى. حروب مش عارك حرب كلونات في النادي الافريقي. لا وصل الى درجات يعرف سمير وصل الى درجات خطيره برشا. وصل درجات معناتها انا قلت لك نحكي انا انسان سيبورتير محروق على الكلوب افريكا ونعرف دي ديتاي ساعات نقول مصابني كنت بعيد وما نعرف شيء. لكن وقت تشوف انت توا نعطيك اكزامبل البارح في الليل خرج الاخبار انا نعرفه عندي كيلكو موا جي جامي بارلي دو سا. دونك من حقنا نتسائلوا على التايمينغ اللي المجالس بالامانات. انا عندي كيلكو موا التالي في بالي بالحكايه هذه وحكيت فيها انا الرئيس وحكى لي قال لي راهو عندي بروجي اكبر برشا من قطر للطيران اكبر برشا قال لي وراني جو سوي سور لو شوما وقاعد نخدم فيه وعمري ما حكيت فيه وعمري ما صرحت وعمري ما حكيت فيه الموضوع لانه المجال. البارح انا في الليل فوجئت بانه سي منير البلطي يحكي عليه عندنا محب معروف حكى عليه سي العربي سناقريه رئيس شبيبه السكر حكى عليه قريته في برشا 5 ولا 6 مواقع. اي شنو تفسيرك صححت معلومه انا صححت معلومه وهي انه الاموال غير موجوده في تونس. قلت انه راهو ثم بنك معناتها مكتب محاماه في فرنسا لانه المعلومه انا ناكد لكم انه الاموال غير موجوده في تونس. المشكل لهنا شنو انه العقد هذايا
مرتبط عنا نحن في القانون قبل كنا نقراو فما نقراو سو كون ابيل لانتويتود بيرسوني، هو الارتباط الشخصي، العنصر الذاتي في بعض العقود. فما عقود تبرم فقط خاطر الطرف المقابل خالد حسني، كي يكون سمير السليمي لا تبرم، موجوده في القانون قريناها. يعني العقد هذايا مربوط بعبد السلام اليونسي، يا اما فما عبد السلام اليونسي يعني كان فماش عبد السلام اليونسي فماش هال 50 مليار ولا قد. وهذا شرط المستثمر اللي هو صديق شخصي وقديم جدا لعبد السلام اليونسي، وما نحبش ندخل في تفاصيل اللي هو الوحيد من حقه يحكي عليهم عبد السلام. اما ناكد لكم انه شخص موجود سي اون سوسيتي ملتي ناسيونال. خلينا نترجم كلامك ونحاول نبسطها. يعني اذا كان عبد السلام اليونسي بصير انتخابات وما عادش عبد السلام اليونسي رئيس، فينسى جمهور الافريقي حكايه المستثمر الاماراتي. ما نعرفش موقف عبد السلام، لا انا نحكي لك شنو موجود. بيد عبد السلام اليونسي نجم هو يقول لك لا بيد الامارات، بيد الاماراتي، بيد الطرف الاماراتي. اي هو الطرف الاماراتي يقول لك انا الشرط نتاعي هو عبد السلام اليونسي. دونك عبد السلام ما عادش معناها لهنا وكيبدا ما عادش عبد السلام. ولكن هل انه الاماراتي هذايا كي جاء ونعرف الشركات الكبرى الاستثماريه هذه تمشي على بروجيات واسامي، اذا كان الاماراتي هذايا جاي على اسم النادي الافريقي وجمهوره وشعبيه النادي الافريقي يا مرحبا، ولكن اذا كان جاي على اسم الشخص والرئيس يزول انا لا الكلام هذا يا استاذ لا نوعا ما من قيمه النادي الافريقي، ولات معناها المستثمرين مرتبطين باسامي باشخاص وليس برئيس النادي، وهذا شيء اسف. شو يا سمير في العالم سامحني وفسر لك الاستاذ فسر لك معناها النقطه القانونيه، قال لك معناها فما كلوز يمكن حكيت عليه حتى على مستوى الدول. اكزاكتومون على مستوى الدول. سي باجي قيسبسي انت موجود انا نعاون الله يرحمه، مش موجود ما عادش نعاون. انا مثلا لا نمشي معك اكثر من هكا مثال كم ساعه نمشي معك اكثر من هكا. انا نعطيك جمعيات في اوروبا، مانشستر يونايتد، نعطيك تشيلسي، نعطيك وقتها في فضاء اسمها الانتر دو ميلان كي خرج منها المالك نتاعها باش يدخلوا. لا موجود، هذا راه موجود، احنا ماناش مستانسين به في تونس، ونشوفوه كأنه شرط العزب على الهجاله، ونشوفوه كأنه لويان ذراع. هو مع الاسف موجود. العباد هذه تتعامل بعقليه اخرى. يجيك يقول لك انا خويا ما نعرفش سمير سليمي، انا نعرف وما موقف عبد السلام اليونسي هنا اذا كان صاروا الانتخابات ما عندكش معلومه. هنا ما نعرفش. دونك انا تتاكد المعلومه استاذ سامحني نتكلم اي باش نخرجوا فاصل باش نرجعوا. تتاكد المعلومه انه العقود هذه مرتبطه بالانتخابات. لا باش نجي الانتخابات ماهوش بريء كما العقد القطريه، التاميك ماهوش بريء كما العقد. هنا باش نسالوا على التاميك بعد الفاصل. باش نخرجوا فاصل دقيقه اقل من دقيقه وباش نرجع لك الاخر نقطه لانه مهم جدا. انا بديت باش نسالك على النقطه اللي هي نتاع التايمينغ اللي خرج بها الخبر البارح وطريقه خروج الخبر، لانه وقت اللي يخرج خبر لازمناش ننساو الكادر اللي هو قاعد صاير. شنو اللي قاعد صاير؟ ثم انتخابات، ثم منخرطين مشاو للجامعه، ثم تعهد في مسار انتخابي. هذا كله ما نجموش نحطوه على جنب ونحكيو على عقد، كل شيء مربوط ببعضه. هذا الحوار نتاعنا باش نوصلوه بعد الفصل. انتم تسمعوا في سبور بلوس من 7 ل 8 متاع الليل. رجعنا لكم من جديد في سبور بلوس. ضيفنا الاستاذ كمال بن خليل. فقدت بسرعه في 10 ثواني. هنا ثم مراسله هي صارت نهار 15 جانفي لكل الانديه من الكاف تقول انه القانون تبدل، ما عادش فما نومبر ليميتي نتاع اذا كان عندك جوارات نتاع كوفيد فالمباراه تتاجل ولا غيره. دونك هنا مسؤوليه النادي. هذا شنو يقول الكاف في انتظار شنو باش تقول الجامعه التونسيه لكره القدم. دونك يظهر لي هذا في علاقه بالمسابقات الافريقيه. فوالا باهي نكملوا حوارنا في علاقه بالنادي الافريقي. استاذ كمال بن خليل، اخر تساؤل هو حول التايمينغ نتاع خروج اخبار كيما هكا اللي ديما نذكروا مره اخرى، خاطر هما تو قاعدين يتفرجوا تبارك الله النومبر اللي يتفرج فينا معناتها ارقام قياسيه. مهم جدا الكلام اللي باش تقولوا استاذ كمال بن خليل كلها تستنى في بصيص من الامل وعندها تحب تعرف شنو بالضبط. علاش خرج الخبر بالطريقه هذيك البارح؟ التدوينه البارح كتبتها باش نبين حاجه واحده، انه الفلوس في فرنسا عند مكتب محاماه مختص في النزاعات لدى الفيفا. علاش؟ لانه هو الفكره نتاع الهيئه مش نقعد انا نمشي لمارسيل ونمشي لونداما ونمشي سافا بروندر بوكو طون. يحطوا الفلوس في ان كونت دو ديبو عند الفيفا، هما 12 مليار فاصل 570 يا سيدي، هم 14 مليار، وخلي ناخذ انا مان لوفي، ناخذ رفع المنع وننطلق على روحي. خرجوا اليوم هالبلاغات ورا بعضهم، نقطة استفهام. تقول لي أنت التايمينغ. نقطة استفهام موجهة لشكون أستاذ؟ علاش خرجوا اليوم؟
علاش خرجوا؟ نفسر لك على انا نحكي. هو الجامعه قالت نهار الاربعاء باش نعملوا ريونيون باش نخرجوا قاعد نحلل بطريقه منطقيه. أي. وقاعد نحلل ككلوبوست مش كمسؤول. انا نقول لك حاجه بيان سور نستثمر المعلومات. الفلوس موجوده في الكونت في سويسرا في فرنسا. لا موجوده مكتب محاماه بالضبط. مكتب ما زالت لا بروسيدور. خبر مؤكد. انا علاش قلت خلال ايام موقف التدوين قلت بعد ايام لانه المعلومه اللي عندي انه ثم 5-6 ايام وذاك علاش قلقوا الجمهور خلال ايام بعد 3 ايام نهارين يقعدوا يستناو بعد تصير حاجه اخرى. لا باش نقول لك ما هو هنا ثم جمله ما يلزمناش ننساوها اللي قلت لكم الصراعات اللي موجوده داخل عائله النادي الافريقي. الكابتن قبيليك حكاه قال تلموا ننساو ونتلموا. لو كان يتلموا فما شكون يعرق القاعده فما شكون يحط في العصا في العجله. نقول لك شوف يمكن انت تعرف وين نعرف وين ما الجمهور ما يعرفش. الجمهور النادي الافريقي يعرف اللي يسمع. راهو عندنا برشا حتى عصا في العجله باش تخرج يقول لك تتكلم. انا ماني باش ندافع على حتى حد. انا باش نقول انه مصلحه النادي الافريقي اليوم تقتضي انه هل ال 24 اور هذوما واللي صار فيهم انه هل انا مثلا قلت لك انا المعلومه نتاع المستشهر هذايا نعرفها عندي كلكم ما حكيتش فيها وتمنيت انها ما تتحكاش. البارح العشيه كملت خدمتي مخر نلقى 5 ولا 6 تدوينات. صلحت معلومه قلت راهو في بنك ماهوش في تونس. بحسب وجهه النظر نتاعك علاش خرج الاخبار البارح وخاصه شكون اللي خارج الاخبار شكون اكد الاخبار اللي هما ناس اللي ان سيغتان مومون معناها كانوا ضد عبد السلام اليونسي وقالوا فيه برشا كلام كما منير باطي كما فوزي صغير. دونك هنا شكون خرج المعلومه شكون اكد المعلومه زاد هنا يدعو الى التساؤل علاش مش عبد السلام اليونسي بيدو. قلت لك انا دونك نحكيو بالفرشه كما يقولوا التوانسه بالله سامحني. تو كي خرج الاخبار هك ردة فعل عبد السلام اليونسي انتخابات وانا جوني اوكين شانس باش ننجح في الانتخابات. راني ماشي على روحي. دونك هو ماشي على روحه والعقد مشي على روحه. معناتها فينالمون شكون ضر؟ هذا التحليل نتاعك ولا ينجم يصير؟ هذا اللي ينجم يصير. هو عبد اليونسي اللي ضر النادي الافريقي. العقد هرب. يعني العقد الاماراتي رهينه بقاء عبد السلام اليونسي على راس النادي الافريقي. معلومه انا نعرفها وناكدها لك. دونك الفلوس ماهيش موجوده في مكتب محاماه. لا موجوده يا سمير. موجوده معناها تحت تصرف المكتب والفيفا معناها. يا سمير خنبسطها لك انا محامي. خنبسطها لك انا محامي. انت الامارات يعطيتني فلوس عندي باش نبدا الاجراءات وهذيك تكلمني تقول لي تو اغيتو نفيريان سهله الحكايه هكذاك. المفروض يبدا تو دو سويت. لا هاني قلت لك خلال ايام انا ما خاطر ثم بروسيس قاعد صاير نهارين حول المسار الانتخابي اللي عمله عبد السلام. ونزيدك حاجه اخرى. تعرف انا شنو مأسفني في الحكايه؟ تعرف شنو مأسفني؟ انه في الايام القليله القادمه وعندي معلومه وهذه ناكدها لك وحط تحتها 3 اسره وتاكد انه انا عندي معلومه انه في الايام القليله القادمه معناتها بوتيت الويكاند كانوا باش يقعدوا الفرقاء الكل. اي شنو اللي صار؟ نتصور انه الدعوه هذه باش واللي صار باش تبلبز برشا حكايات. انا ما اتمنى. شنو الحاجات نجم تبلبزهم؟ كيما شنو؟ هذه الدعوه اللي انت باش يولي كل واحد يضرب على ضربوه. فهمني؟ من الاخر عبد السلام اليونسي يعرف يلعبها خيتها بالضبط. طلع تير. عبد السلام بالعكس يا سمير. اللي صاير ضده هو. بالعكس. لا يا سمير. والله يا سمير بالعكس. كيفاش بالعكس كيفاش؟ نفسر. انا في مصلحه عبد السلام اليونسي. مع المتر ما يخرجش الخبر نتاع الفلوس نتاع الخلاص. انت باش تقدم وتخلص. ما يتقدم حتى. وكيف ما الفلوس؟ ومن بعد انا نخلص. بار كونتر كي يخرج الاخبار اللي فلوس باش تخلص انت باش تقول جنه وفيها بريكاج. مش هكا. لا مش هكا. وانت ربطت الاماراتي و10 و100 مليار ربطوا بعبد السلام اليونسي. عبد السلام اليونسي توا عبد السلام اليونسي اللي نفهموا من كلامك انا عبد السلام اليونسي يهز دبشه ويخرج والناس الكل تلحلح بيه وتزكيه وبربي ارجع للنادي على خاطر ثم الامارات ثم 100 مليار. هاو الطرز وين؟ وهذا هو. هنا نقول لك حاجه يقول لك انت منين ليك. انا نحكي لك في معلومه كسوبورتير قريب اما يقول لك انا العقد ما زلت ما صححتوش. انت بلبزت عليا بادره نتاع حسن نيه من المستشهر انه اعطاني الفلوس قبل ما نصحح. ما هو هذايا اللي انت يلزمك ما يلزمش يفوتك على خاطر باقي مفهمتني. انا ما يهمنيش يا سمير. ما لا نحب نخرج من الاستاذ اكثر ما يمكن الجمهور. انا نحكي انا كلوبيست راني نعرف اقسم بالله. شوف لهنا بين ظفرين معلومه خلي اون فوا بور توت انا برشا يقولوا لي اسمع استاذ انت شبيك تتعارك مع عبد السلام وترجع وتعارك. قلت لهم نحكي لكم حكايه خدمت مع سي حموده ومع فريد عباس ومع سعيد ناجي ومع كمال يدير ومع شريف بلامين ومع جمال العتروس الكل تعاركت معاهم الكل. لا ما خدمش مع تعاركت معاهم الكل. علاش؟ لانه انا الروبير نتاعي النادي الافريقي
نتعارك معاك، غدوه عندي مصلحه نرجع معاك النادي الافريقي. دونك بالنسبه لي انا سوكو جوغي مي انه وان شاء الله وانا نتصور من خلال على الاقل معرفتي بعبد السلام، نتصور انه البروسيس نتاع الخلاص باش يكمل فيه. علاش؟ لانه زاد ثم ضغط اخر موجود، راه ثم الملاعبيه. وهنا زاد نعطيك معلومه ناكد لك اللي الملاعبيه بلغتهم المعلومه اللي هم باش يلعبوا بروشينمون باش يرجعوا. حتى انا عندي منها المعلومه، انه نحكي على المنتدبين الجدد. انا ناكد لك اللي وقع اعلامهم بصوره رسميه اللي هما دون معناتها الماتش الجاي ولا اللي بعده باش يكوروا. بربي فقط خلينا نقرا بلاغ تاع جامعه تونسيه لكره القدم اللي يصدر قبل شويه قبل ما ندخل للميسيون بشويه. يقول تبعا للحاله الصادره على الكاتب العام جامعه تونسيه لكره القدم بتاريخ 18 جانفي 2021 بخصوص المطلب الوارد من قبل مجموعه المنخرطين في النادي الافريقي تتعلق بطلب التعهد بالمسار الانتخابي للنادي الافريقي، وبعد الاطلاع ايضا على المطلب الوارد اليوم نساو ثم 3 منخرطين. هذا اللي حبيت نحكي عليه. قالوا العكس. هنا نحب نسأل على 3 منخرطين هذوما اللي مشاو طلبوا من الجامعه عدم التعهد. يعني شنو اللي صار اليوم؟ الجامعه عندها جماعه منخرطين يحبوا الجامعه تتعهد بالانتخابات والمسار، وثم منخرطين يحبوا من الجامعه ما تتعهدش، وبالتالي احتكاما للفصل 66 من النظام الاساسي والفصل الاول مجال الانتخابيه للجامعه التونسيه لكره القدم، قررت مالي اولا تصرح الهيئه المستقله للانتخابات باختصاصها للتعهد بالمسار الانتخابي المتعلق بالجلسه العامه الانتخابيه السابقه لاوانيه جامعه النادي الافريقي. ثانيا تتكفل الهيئه المستقله للانتخابات بكافه مراحل المسار الانتخابي بما في ذلك بيع الانخراطات الخاصه بموسم 2020-2021 المخاوله بالمشاركه في العمليه الانتخابيه الخ. بالله نعطيك بالطبيعه ستصدر بلاغه توضيحيه. كيفاش باش تتفضل؟ انت تقول لي مش انا ولا اعرف. لا لك لا بالحق ثم وضعيه مشربكه. يا سيدي في بالك اللي ثم حكم صادر استعجالي يقضي بتعهد الجامعه بكمال المسار الانتخابي الاخر. اي والحكم هذاك من اصدر ذلك الحكم يقول لك مازال معناتها بالنسبه لي موجود. في بالك اللي ثم قضيه اخرى بتعهيد الكنوت للجنه الاولمبيه مع نفس الاطراف المحامي احمد التونسي. تخيل انت المحكمه تحكم بتعهيد الكنوت، معناتها باش يولي عنا ثم جلسه عامه انتخابيه دعا لها عبد السلام اليونسي لو 28 وعندنا جلسه عامه لو 21 تاع الفيدراسيون وعندنا جلسه عامه تاع اللجنه الاولمبيه حكم اللجنه الاولمبيه يبقى فض. اي هنا هالمجال اختصاص خاطر خرجت من المحكمه الابتدائيه في تونس معناتها مش محكمه رياضيه. انا تحب رايي اي هالمجال اختصاص غلط بالنسبه رايي. الحكم الاولاني غلط والحكم الثاني غلط. داير انا ديما جو في نقولوا شنو نجموا نستنتجوا نجموا نستنتجوا اللي العائله نتاع النادي الافريقي الكبارات واللي موجودين توا واللي كانوا موجودين عام ناول واللي باش يوجدوا العام الجاي يلزمهم يقعد راهو لا مفر من انك تقعد على نفس الطاوله. هذا ما نتمناه. فقط هنا تحب معلومه زاد نوضحها في الاخر بالكل. الخبر اللي هو 1.1 مليار حمدي بوسبيع سدد ديون الجامعه التونسيه لكره القدم. هذا الخبر صحيح ومؤكد فوالا. لكن هنا مهم جدا على خاطر ثم زاد مقطع في كل حاجه تخرج فيها تعليق وفيها كيفاش وعلاش وكذا. هنا راهو معناتها ماهوش هيبه معناتها عطاها السيد حمدي بوسبيع على خاطر هذيك اموال نتاع المستشار نتاع عقد الاستشار بين حمدي بوسبيع والنادي الافريقي، وكانت هذا في اطار الكونترا دو سبونسورينغ معناتها في الاخر بالكل هذا اموال النادي الافريقي. وهو الحاجه الباهيه انه السيد حمدي بوسبيع سبق نتاع 2021 معناتها هذه حاجه مهمه. كمان ليميسيون ما عادش عندنا وقت بالكل مع الاسف. مشكور جدا الاستاذ كمال بخري، شكرا على كل هذه التفاصيل. سمير السليمي كابتن خالد حسني، ملتقانا ان شاء الله غدوه كالعاده في نفس التوقيت. صباح الخير.